Bon, بعد ما شفنا les stéréisomères géométriques et optiques ولا شفنا les stéréisomères de configuration. دوكا نروح نشوفو la stéréoisomérie معناتها la relation entre les stéréoisomères. شفنا le cas تاع les molécules اللي فيهم des carbones asymétriques كيما هاد la molécule. ندي par exemple هاد la molécule CH C2H5 CH BR CH2 CH3 هاد لا موليكول قد نبوزي لك لا كيسيون نقول لك هاد لا موليكول شحال فيها من كربون اسيميتريك. كربون اسيميتريك قلنا كربون sp3 4 سبتيون ديفيرون. هذا 3 هيدروجين ما يكونش اسيميتريك. هذا فيه هيدروجين فيه ميثيل فيه ايثيل وفيه كاع هاد لو سبتيون. دونك هذا سي كربون اسيميتريك فيه 4 سبتيون ديفيرون. هذا فيه هيدروجين فيه هاد لو سبتيون وهاد لو سبتيون. اسكو هذا ايدونتيك مع هذا؟ نو سي با ايدونتيك. و بي ار هذا تيت ان كربون اسيميتريك. CH2 ماشي كربون اسيميتريك. CH3 ماشي ان كربون. دونك لا موليكول فيها دو كربون اسيميتريك. اسكو تنجم تعطيني لي كونفيغوراسيون تاع لي كربون اسيميتريك؟ Non, je ne sais pas les configurations parce que j'ai une représentation spatiale. C'est une configuration absolue d'un carbone asymétrique R ou S. Le cas des molécules qui sont en configuration ou qui sont en représentation spatiale. Cram, Newman, Fischer. On a une formule semi-développée. La molécule qui nous dit une semi-développée, a les possibilités. معناتها ان كربون اسيميتريك هذا قد يدي ار و اس وهذا قد يدي ار و اس. شحال عندي من بوسيبيليتي؟ اس اس ار ار اس ار ار اس. 4 بوسيبيليتي. في هذا لو كا لا كيسيون اللي تنجم تجي يقول لك اعطيني لو نومبر دو ستيريو ايزومير. دوني لو نومبر دو ستيريو ايزومير. هاد لا كيسيون شفناها في لو كا تاع لي دوبليزون. كي تكون عندنا ان دوبليزون زاد ولا او ولا une doublison اللي تنجم تدير زاد او معناتها على حسب لو نومبر دو دوبليزون عندي لو نومبر دو ستيريوزومير. هنا لو نومبر دو ستيريوزومير في الكربون اسيميتريك غادي يكون دوني الميم اكسبريسيون سي 2 بويسونس ام. نقولوا ام هو لو نومبر دو كربون اسيميتريك. اوكي كيما هنا لو نومبر de stéréo, c'est 2 puissance 2 ou 4. Nous citer les stéréoisomères. Bien sûr, on cite en fonction des indices de la chaîne carbone la plus longue. On a nommé la molécule, nommé donc on a des éthyl, on a des méthyl, la chaîne carbone la plus longue. Donc on a la chaîne carbone la plus longue. Ok? On a 1, 2, en position 3. Donc 1, là, on a CH3, là, CH, là, CH2, là, CH3, avec chaîne carbone plus longue. Bon, quand tu fais le sens. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 substitutions. On a fait 3 substitutions, on fait 3. On a numérotation, on fait le sens 1, 2, 3. Méthyle fait 3. Quand on fait le sens 1, 2, 3. 3 bromo. Ok? C'est le même indice. Quand on a la somme des indices, quand on fait le sens, on a des substitutions. On fait 3, on fait 4. Le sens 1. Voilà, sens 2. Sens 1. Numérotation des substitutions. 1 des 3 plus 4. C'est 7. Sens 2. 3 plus 4. C'est 7. Égalité. Maintenant, la somme des indices, maintenant, les informations le nom de la molécule. Vous voyez qu'on a la même somme des indices. Nous choisissons le sens ou le substituant. Il est bien classé l'ordre alphabétique qui dit l'indice le plus bas. Quand tu maintenant le sens 1, 3 méthyl, quand tu maintenant 2 bromo, 3 bromo. D'abord le bromo il dit l'indice le plus bas. Maintenant il dit le sens 2. Ça y est, نعاود كي يكون عندنا une chaîne carbonée هذه فيها 6 atomes
باش نختار لو سونس هاك ولا هاك من هنا ولا من نروح لا سوم لي زانديس تاع لي سبستيتيون خصني ندي لا سوم لا بلو باس هنا لقيت ايغاليتي في لا سوم دي زانديس 3 4 في هذا لو سونس 3 4 اوكي 1 2 3 4 كي لا سوم دي زانديس ما تعطينيش لي انفورماسيون وين نروح قلنا لورد الفابيتيك ماذا بيا لو سبستيتيون يكون بيان كلاسي في لورد الفابيتيك ما بين لو برومو ميتيل يدي لانديس لو بلو با معناتها نروح سونس 2 برومو يدي 3 وانا نسمي لا موليكول سي 3 برومو 4 méthyle 6 c'est hexane c'est un alkane ok هنا اللي معناتها لي كربون سيميتريك واحد في 3 وواحد في 4 معناتها نجم نسيتي لي ستيريوزومير قلنا عندي 4 ستيريو ايزومير الكربون سيميتريك في 3 يكون اس première possibilité les stéréoisomères possibles نجم نسيتيهم هنا ستيريو ايزومير قلنا كاين 4 هما نسيتيهم بلي زانديس بيان سور 3 اس كربون في 3 يكون اس وال 4 تاعي يكون اس هذه بروميير قال العكس 3 ار وال 4 ار هذا الدوزيام كوبل هذا الدوزيام هذا بروميير ستيريوزومير هذا الدوزيام ستيريوزومير هذا تروازيام ستيريوزومير 3 ار 4 اس et le dernier نعكس ما بين هذا وهذا سي 3 اس 4 ار هذه الا قالك سيتي لي ستيريوزومير بوسيبل هادو هما اوكي دي فوا يقول لك ريبريزونتي هاد لي ستيريوزومير ريبريزونتي اون كرام هادو كيف تريبريزونتيهم في ريبريزونطاسيون دو كرام كيف نديرهم انا كانت عندي هاد لا موليكول نعاود نرسمها سي اش CH2, CH3 هنا CH BR CH2 CH3 هذه هي باغي ندير كرام ندير لي 4 ريبريزونطاسيون شنو راح ندير لا شين شوفوا ندير لا شين كربوني لا بلو لونغ نديرها اون زيغزاغ في لو بلان دو تابلو 6 اتوم دو كربون تجي اون زيغزاغ هذا 1 هذا 2 non هذا 1 هذا 2 هذا 3 هذا 4 هذا 5 هذا 6 نديرها اون زيغزاغ 1 2 3 4 5 et 6 عندي les substituants en position 3 un atome de brome et en 4 ok نديرهم en avant en arrière عندي deux liaisons في le plan معناتها le brome هنا عندي deux substituants en avant en arrière هنا deux substituants en avant en arrière ok هنايا la première possibilité كي نجي عند 3 هايلا 1 2 3 4 5 6 قلنا 3 و 4 لي كربون اسيميتريك في 3 شا عندي البي ار وعندي الهيدروجين ماذا بيا انا في لا بروميير ريبريزونطاسيون باش نسهل على روحي الاش نديرها اون اريير باش نخرج لا كونفيغوراسيون فاسيلمون والبي ار نديره اون افون هنايا بور سيت كونفيغوراسيون شنو نروح ندير عندي اش وعندي ميثيل ثاني لا ميم شوز اش اون اريير اي لو سي اش 3 نديره اون افون اوكي هذه سي اون بروميير ريبريزونطاسيون تاع لا بروميير تاع لو بروميير ستيريوزومير هنايا نجم نخرج لا كونفيغوراسيون تاع هاد لو ستيريو ايزومير هذا بي ار راه الكربون ليي مع بي ار لي مع هيدروجين لي مع ان كربون لي مع ان كربون لي مع ان بي ار سي نيميرو 1 باسكو بي ار هو اللي يكون بيان كلاسي هذا سي نيميرو 4 هذا كربون وهذا كربون هذا الكربون ليي مع كربون وهذا الكربون ليي مع من كومباري هذا مع هذا اللي مع كربون وهذا اللي مع كربون معناتها هذا 3 وهذا هذا 2 وهذا 3 وندير لا روتاسيون في هذا لو سونس هذه سي اون كونفيغوراسيون ار اس ولا بلوتو سي اس دونك سي 3 اس نعاود لو ميم ترافاي بور سيت اتوم دو كربون هذا لو كربون راه ليي مع كربون هذا الكربون اللي مع بي ار دونك هذا الكربون سي نيميرو 1 هذا الكربون اللي مع دي هيدروجين وهذا الكربون اللي مع دي كربون معناتها هذا سي 2 وهذا سي 3 وهذا 4 وندير لا روتاسيون 1 2 3 هذا 4 اس
3s 4s. Ok, ما راشي نحكي على الكونفيغوراسيون، درناهم لي كونفيغوراسيون لا فوا باسي، دونك ما بغيت نخرجهم ديريكتومون باش نربحوا الوقت. سي 3s 4s. باش نرسم لي 3 زوطر شنو نروح ندير؟ نبلاصي ميغوار، نعاود نرسم لا ميم موليكول اون زيغزاغ في لو بلون تاع لا فوي تاعي، ونانفيرسي 3 و 4. نرد الاش اون افون والبي ار اون اريير. هنا الاش اون افون و سي اش 3 اون اريير. هذا كي تانفيرسي كي دير ميغوار و تانفيرسي لي كونفيغوراسيون جوبتيان لا فورم 3 زس 3 زير 4 ار. هنا نحكي على كوبل تعمل كي نديرو ميغوار اينونتيومير. اوكي، ومن بعدك باش نرسم لي دو زوطر شنو نروح ندير؟ نفيكسي واحد ونانفيرسي واحد. واحد هذا نفيكسيه 3 زاس خليه كيما راه، وهذا نانفيرسي معناتها سي اش 3 نردا اون اريير والاش نردا اون افون. هاو نرسم لا ميم موليكول. هنا بون هذه سي ليزون اون افون سي اش 3 اون اريير، وهنا اون افون رد ان اش، وهذا 3 نخليه كيما راه بي ار والاش تاع اون اريير. هنا نحكي على هذه 3 وهذه 4. 3 خليتها سي 3 زاس، وال4 بدلتها سي 4 ار. ومن بعدك هنا نفوت على الميغوار ونانفيرسي كلشي، الاس يولي ار والار يولي اس. جوبتيان سيت فورم. Et donc j'obtiens cette forme. On sera inversion, configuration. Le H voulait en avant, le BR voulait en arrière. On a le H voulait en arrière, ou CH3 voulait en avant. Qui sera l'inversion? On a le S voulait R ou le R voulait S. J'obtiens le dernier couple 3R 4S. Bien sûr. هنا نحكي على ان كوبل دينونتيومير. كنا كي تفوت ايماج اون سوبربوزابل بارابور ميروار ديريكتومون اينونتيومير. يبقاو لي غولاسيون هذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا، هادو كاع سون نحكو قلنا كي ما يكونوش اينونتيومير. كي ما يكونوش اينونتيومير سون دي دياستيريو ايزومير. نحكي على هنا ديا ستيريو ايزومير. دونك هادو لي غولاسيون هادي مع هادي ولا هذا مع هذا سي ديا ستيريو ايزومير. هنا لا ميم شوز ديا ستيريو ايزومير. ديا ستيريو ايزومير. قلنا لا غولاسيون لا ديفيرونس ما بين اينونتيومير و ديا ستيريو ايزومير. اينونتيومير ان كوبل دينونتيومير، هاد لو كوبل ولا هاد لو كوبل عندهم لي ميم بروبريتي فيزيكو شيميك. اون سول ديفيرونس لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك. هذا une valeur هذا moins هاد لا فالور معناتها هذا moins 5 هذا plus 5 ولا هذا plus 20 هذا moins 20. الوغ كي نحكو ديا ستيريو ايزومير لا ريلاسيون ما بين هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا، لي ديا ستيريو ايزومير ما عندهمش لي ميم بروبريتي فيزيكو شيميك وما عندهمش لا ميم فالور دو بوفوار روتاتوار. عندهم اون فالور دو بوفوار روتاتوار، هذا عنده اون فالور بوفوار روتاتوار باغ اكزومبل هذا moins 5 هذا باغ اكزومبل نلقاه plus 20. سي با لا ميم فالور الجبريك. في لي زينونتيومير السين يتبدل بصح كي تحكي ديا ستيريو ايزومير ما عندناش لا ميم فالور دو بوفوار روتاتوار، ما عندناش لي ميم بروبريتي فيزيكو شيميك. معناتها عندها تمبيراتور دو فيزيون، هذا عندها اون اوتر تمبيراتور دو فيزيون، هذا بوين دو بوليسيون اون اوتر تمبيراتور دو بوليسيون، ميم ما عندهمش لا ميم سوليبيليتي. دونك هذه لو كا تاع دي ديا ستيريو ايزومير.